عبد الله السقا، عبد الله. هو يعطيني مجال، فدوى اروح لك. وجد لو عسل ترى. ولك انت مخبط. شنو هذا؟ هاي ليش؟ ست اخلاق ما عندك، تربيه ما عندك، دينها ما عندك. ليش بس تقول لي ليش؟ مو انت جاي تقيمني يا قندره، انا ما اقدر. كيكم ساقطين. يمه طنطل. قد فقر ابن فقر. ولك انا يوتيوبر، انت تحكي لك على واحد يوتيوبر. قلت ما بيه، اليوم قررت انتحر، جبت السم وخليته بقلاص الحامض. خذوا البتيتة، خذوا البتيتة، خذيتوا البتيتة. ايش طالع چيس تمر؟ شلون؟ هذه. سلام. كمان بس ما بيفصم. بس قل لي شلونه وجهك، شلونه جسمك؟ والله خرا خرا ورب الكعبه. يعني الحمد لله، الحمد لله والشكر، راح احط جسمي قبال المضمد. الاول ويانا صاحبين احلى محتوى، محتواهم جدا جميل ومحتوى هادف. نتعرف وياكم على عذراء وحوراء. يا هلا. بس هديته كلش ثمينه. لا بربك. ايش قد كان سعره؟ ما اقول لك اشرح لي الهديه. كلام صحيح. تقريبا 2000. ايش قاعد؟ 400. 2000 دولار؟ لا، دينار. دولار باوع، 4000 دولار ينام نفس النوم. 2000 دينار. يعني انت صدق ساقط. احبها. ليش ما جابوا لك شعريه؟ لان شعرك مسوي شعريه من 500. هاي التسريحه مالتي بورقتين. هاي بورقتين؟ يعني هذا راسك كان جعمقه مال دير. ايه. شوية مراوح. على التسريحه. اندومي، هذا اندومي بدون بهارات. ترى قوم، ترى طلعه، ترى طلعه، دير بالكم. هاي شنو يعني؟ لابس جيس تمر. مستهزئين بيه؟ ها ضحكتين. انا والله جحله. يلا يلا يلا، انتم ما تقدروا له، اهو حيسوي هاي جرانديزر دام انطلق. ايمان، لا مو صوتكم، صوت. الدنيا ما تسوى الزعل ويلي. ولك انت مخبط. وين جوزتني بحي عليك؟ ايش فيك يا معود؟ لا لا تشتاق يا معود، وين قدام العالم. بعلي بن ابي طالب العراق بكبره احتله بكلمه واحده. خلوني ساكت. شو انت ما تحترم نفسك؟ هيجي قايله هاي مالتها، هيجي قايله. تدري ما نجي بعد. وجد لو عسل ترى فلشت فلش. عركه بالهند على بود ولك عضتك كتلتي، ولك عضتك، ولك عضتك، ولك كتلتي. وانت شنو محتواك؟ شكرا على الوردة، شكرا. شكرا ابو خضير، منورات. خالي. وجهه ايش بيه؟ خوف ما مضايق رجلك؟ لا لا ما مضايق، براحتك حبيبي. اختناق 100%. تحكي صدق انت؟ طعم غندر تاع سربتها شو يسمونها؟ اللهم يا من دلع لسان. اما اجت هاي. ابيض، يا نهار ابيض على التنفس الصناعي. صدر. شوفيه صار لك 5 ايام، لا خابر ولا اسال ولا ويلي قياساتي. قال اروح اشوف مرتي زعلانه، ارجعها البيت. ما دام ابوك مو موجود، اعطيني الصورة وخليني اروح. ماما، شنو الموضوع؟ شو سوينا بالصورة؟ وليه الصورة درغامة تريديها؟ ماما، ايش بيك؟ انا حروح لهذا الرجال، شغله مضبوط وحلو. والله موجود، والله رب الكعبة موجود، موجود، انا موجود، موجود. خلى ابوك زين وياي ويسمع كلامي وما له شغله بحد. صح هو شوية شاد نوبات، بس زين وياي. عندك مشكلة ويا رجلك؟ اي. عرفت وين تباوعين؟ على شنو؟ لا، الملائكة يستحون. وانا على ابوك لا برجلك. قوم يلا، عاد ما اسوي لك شغل، يلا. يلا يلا، مو مثل الاول، اول كل شيء ماكو، اذا اقول له شيء يسوي عكسه. العراقيين، طاحت شواربكم، كل انسان ما عنده غيره. ماما، من هذا الشخص؟ ثاني شيء، انت تدرين درغام راسه يابس. ولك عمي، لو انا منك بالحسين الا تفر روحه على الشط. مستحيل يعوف امه ولا يتخلى عنها. شنو الضيم الشايله بالقران الكريم؟ ولك هذا شنو يا الله؟ منين خلقك؟ ما ادري منين خلقك، سيراميك. ماما، ايش بيك؟ هذا الرجال يسوي اعمال. لا لا، والديكم هاي حتى لا يصير لكم سحر، لا يصير لكم فلك الفلك. رجلك يريد يتزوج عليك. بويا. اي، يلا يساعدك كاظم، شوفه شوفه دوفه. درغام، مال خاطر الله، وشغله مضبوط. ماما، راح اخليها وراك واشوف شلون يصير، لانه 24 ساعة درغام طابق ويا امه. أنا هم حرت بهذا الموضوع، وأصلا شحاتي ما يفهمني. هاي كلها ما تخش بدماغي انا، ما تخش نهائيا هاي كلها. ما راح تظلين تخلصيها اسئلة علي وحكي وابوك هيك وما اقدر. ظلت تضرب. دا اقول لك رجال، انا مجربته. هاي هاي واي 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 هاي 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 هاي. واكثر من مرة راح مسوي يمه شغل. مرحبا، أنا قبل سنة جيت يعني لنوي إيرانا وسويت نحت، وما شاء الله النتيجة كلش حلوة. عدنان، دكتور. والله كبيرة، شنو هذه؟ كبيرة دكتور، انت فاسد زوجك. كبيرة هيك والله العظيم. قشمرني فرد مرة تعلمني كبير. تاكل مربيه. لا والله عجبتك. فإنه حبني يجن والشغلة مضمونة. والكادر يجنن. حبينا طبعا نيجي وياها ونجرب. لا لا، كمان نسوي العملية. يا هاي شنو صايرة؟ قواجة ولحم جاموس صايرة، كلها تريد تتزوج. ونشوف النتيجات الحلوة. هذه صدق كذب، وحق علي بن ابي طالب ما يصير هيك، يعني شنو لعبانه بس. يعني النتيجة كلش حلوة، وكلش يعني شفناها على صديقتنا، حلوة وعجبتنا. اطلع طيني هنا بالشارع، ما قوادنا على والديك، اطلع هسه بدينا. شباب، لكم متابعة ثواب المرحوم علي، يستاهل. اخوان، السلام عليكم. عندي هاي الحالة، هذا ابن اختي، يعني دمرني دمار. هسه من جيت من البارحة اليوم على هاي الحالة، كله ويط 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 يسوي. شوف، اسمعوا اسمعوا زين هاي الحالة شنو اخوان؟ ممكن احد يشرح هاي انت لنا؟ صاير بيك. يعني والله خبني. انت ما تعيش. هاي من البارحة يومهم على الحالة. زين هذا انا خطر. حتى اكل عايفه بس. نعم، تفضلوا، شرطة الأطفال. اي نعم، شنو؟ هاي كلها ودي يسويها؟ ايه؟ يلعب هنا الحكي باوع. وين؟ ايه، اسمع، شنو هاي الحالة اخوان؟ انا بس الحافظهن على الغيب 17، 18، 27. جالامايسين، اسميسين، مايسين. شان ما يصير. هاي طبعا اللي يحل اياها يعني الى قصر بالجنة والله. شفتوا الجنة غير اطلع طين هنا بالشارع هنا. ربي يحفظكم ان شاء الله. كلنا تجينا كحه ونشله وازيد من كذي، ما رحنا للاطباء، عطوها زموته ولا لهموها مرة ولا طبخوا لها لوم وشحاري شربه وما يصير الا العافية.